سيداتي سادتي مرحبا بكم، اسعد الله نهاركم اينما كنتم. او توا صورنا لكم من برا. دونك يساجي دون بيل فيلا في الحمامات نور قريبه للبحر. On est à 10 minutes à pied de l'eau في quartier très résidentiel et chic, facilement accessible. فما روت غودروني. دونك لقينا لكم الفيلا هذه كيما شفتوا البيزاج اكستيريور والانفيرونمون. دونك فيلا مبنيه على 1277 متر مربع، 1277 متر مربع أرضا، وفوقهم 300 متر كوفير. دار اكستراوردينير خارقة العادة، متكونة من 4 بيوت وصالة وكوجينة وصال دو لوطا وصال دو بان فوق. ف بدينا نصوروا من البريمير ايتاج وبعد نعملوا ريت جاردان وبعد نقلوا للجاردان. دونك البيت هذه الكبير الاولى تشوفوا فيها البيوت كلهم كبار. الدار مبنيه افيك ان دوبل كلوازون على الداير. دونك باغ كونسيكون في الشتاء ما تبردش برشا، وفي الصيف ما تسخنش برشا. سينون في الشتاء عندنا شوفاج سنترال جاهزه بالشوفاج سنترال. دونك هذه البيت الاولى. دونك بعدها اون سال دو بان. هاي سال دو بان واسعه وكبيره، فيها بيدي مهويه، فيها شباك كبير. دونك بيان انتوندو سي اون ميزون انسيان مي اكستراوردينير. يلزم نعملوا لها peut-être un petit relooking, un petit refreshment باش تبدا على باج. سينون بني sur des bases solides، بني باهي، علو ممتاز بتاع البيوت. دونك ماهمش قصار، مساحه شاسعه في البيوت، معناها des chambres plus grandes que 20 mètres carrés، plus que 20 mètres carrés، اكثر من 20 متر مربع. دونك بيوت واسعين بالكاد. دونك هذه البيت الثانيه، ونتعداو نلقاو البيت الثالثه. شوفوا البيت الثالثه ما كبرها. دونك زوج البيوت يعني كومونيك افيك لا تيراس قدامنا، تيراس اورينتي فير لو سود است قبل البحر. تاخذ الشمس كوريكتومون ا ميدي. دونك فوالا، ونجمو نقعدو لبرا كيما تشوفوا في التيراس حلوه ياسر وبيزيبل. دونك ما فماش دو فيزافي. دونك الدار ريتيري شويه بارابور او جاردان. فوالا. دونك كيما قلت مجهزه بالشوفاج سنترال دون توت لي بيس. سي اون فيلا بيسينابل. دونك نجمو نعملو فيها بيسين، نجمو نعملو غازون. دونك تشوفوا يا بوكو ديسباس. لوطا كيما قلت لكم 1277 متر مربع. دونك لوطا عندنا بيت شومبر دامي يستعملوا فيها كبيرو. سينون نجمو نستعملوا كيما نحبوا احنا بيرو ولا شومبر دامي. تو دابور نجيو لهنا عندنا ان ديبارا، و جيست à côté de débarras نجمو نحطوا في الديبارا هدايا مثلا دي شوز d'alimentation ولا حاجه، وندخلوا نلقاو لا كويزين. une cuisine ancienne mais au niveau de superficie واسعه. elle communique avec le salon ou le côté, la partie du salon réservée comme salle à manger. Donc salon مقسوم الى جهتين، جهه الاولى للتلفزه ولاكوي، والجهه الثانيه بارتي كوان روبا ولا سال à manger. كيما تشوفوا هاك فما طاوله، وتشوفوا كونه الشبابك موجودين بارتو dans toutes les directions، ce qui permet d'avoir la luminosité et l'aération tout au long de la journée. دونك فوالا. دونك هاك نشوفوا لا كروند فيناتر اللي تحل على الجنينه. سيت اون بورت فيناتر كبيره ياسر تدخل الشمس في القايله. دونك كيما قلت لكم هاويه الشمس صراحه. دونك هذه هي الصاله. وتو نتعداو نشوفوا البيت الوطنيه اللي هي نورمالمون تكون شومبر دامي، يستعملوا فيها يستعملوا فيها ما يستعملوا فيها كبيرو. دونك فوالا. ومن هنا عندنا لا سال دو. هذه السال دو واسعه زاده. دونك الفوق عندنا بينوار، ولوطا عندنا دوش. بيان انتوندو العلو موجود، لايراسيون موجوده. فوالا. سينون تو نعملوا دوره في الجنينه. تشوفوا جنينه تري اغريابل ممتازه ياسر خارقه العاده agréable. Donc c'est une demeure
معناها دو فالور امبرسيونونت اونتري كبيره معناها واسعه. شوفوا جنينه قداش واسعه من هنا. دونك فيها اون فاريتي دو فيجيتاسيون. باش نبداو بالكوتي غوش ندخلوا نعملوا دوره في الجنينه. دونك شوفوا الارك فما فونتين فما ان ارب دوليفي. دونك فما دوطخ بلانت كيما سيترونيي اورانجي. دونك اون فاريتي دو فيجيتاسيون. دونك سو كي بارمي دافوار يعني دي فروي دي شوز معناها بالنسبه للدار. دونك سورتو لوليفي. دونك نو مونكو با تشوفوا برشا اشجار تاع اوليفي. هذا لارير كوتي نتاع الجنينه. دونك حيط عالي وفما اشجار سيبري هذوما من تالي. دونك هذا لارير كوتي نتاع الدار و يكومونيك افيك لا كوزين. دونك دار كيما قلت لكم كبيره واسعه وفيها ان جراج كبير ياسر يهز زوز وفار 3 كراهب. دونك وفما ابار لو جراج فما لابري دو فواتور وين تشوفوا الكهرباء محطوطه غادي. هذاك لابري دو فواتور اللي هو قدام الجراج. دونك عمل الجراج وابري دو فواتور باش كيف يبدا عنده دي زانفيتي يلقاون يحطوا كهربهم. سينون حتى كان نحبوا يعني يبدا عندنا بوكو دانفيتي. شوفوا لونتري هذه الكل تنجم تكون باركينغ انتيريور تاع كراهب. فوالا هذا هي الجراج قدامنا. هذايا لابري دو فواتور وهذايا ينجم يكون باركينغ وقت اللي كونت اون دي فيت ولا كونت اون فا ريسيفوار دي جون. فوالا دونك سيستيم دو سيكوريتي موجود في الدار. يعني المونك دو ريان سولمون تطلب شويه ريفريشمنت يعني تجديد ولا هكا تعطيها روح جديده. شويه بانتور جديده شويه نبدلوا شي البارتير نريقلوا شي الكوجينه حاجات كيما هكا. دونك سي تو. سينون سي اون فيلا امبوزونت كيما تشوفوا الفاساد نتاعها. سي اون فيلا امبوزونت تنجم تكون فيلا نتاع عائله كبيره وتمتاز بالقرب للبحر والقرب للمرافق. يعني كي نخرجوا على الطريق الرئيسي على دوبا من هنا نلقاو المرافق. وانا نلقاو حتى كي بور سو ديبلاسي والصغار يحبوا يتنقلوا يمشيو المكتب ولا يمشيو لحاجه. دونك ديكو نخرجوا على الطريق الرئيسي فما ترونسبور. شوفوا لالور نتاعها سي اون الور امبوزونت ودار ممتازه ياسر وموجوده في كارتي شيك ريزيدونسيال. تو باش نعطيكم الملخص. اون فيلا فيها مساحه كبيره 1277 متر مربع ارضا. فيها 300 متر كاري كوفير بين الطابق السفلي والطابق الاول. فيها 4 بيوت وصاله كوجينه سال دو وسال دو بان وفيها جراج كبير. لو بري دوموندي اي 850 000 دينار. بور سولا كلمونا على 54 040 771 ولا على 27 110 310. Merci d'avoir suivi et à très bientôt.